رجعنا لكم مرة تانية في الشغلك الرجالة عاوزة ايه. احنا معاكم بين الحلقة والحلقة على مجموعة في الشغلك على الفيسبوك، مجموعة أصدقاء أحمد الدكتور أحمد، مجموعة أصدقاء الدكتور أحمد على الفيسبوك، موقعي www.askdrahmed.com. طول الأسبوع وكمان على صفحة في الشغلك على راديو حريتنا بنستقبل استفساراتكم واقتراحاتكم وتساؤلاتكم. رجالة عاوزة ايه يا ياسمين؟ ابو الخير، ابو الحسن كان في دكتور صديقي جميل جدا يعني من العملاء بتوعنا الجميع مسميني ياسمين ابو الخير. طب شفتي بقى بس ربنا يديله الصحه ويبارك. يعني هو الخير والحسن كويس، مش مشكله يعني ابو حاجه كويسه وخلاص مش قضيه. تمام. في الفاصل كنتي بتقولي لي ودي لما انتي قلتيها لي سمعت شويه في حاجه انا بحس انها شويه اسطوره الى حد ما، فتعالي نستكشف هي اسطوره ولا مش اسطوره. لما بتقولي لي ان يمكن اكتر حاجه الراجل عايزها او اول حاجه لما يجي نتكلم عن الحاجات اللي الراجل عاوزها في العلاقه بالست، العلاقه الحميمه او الجنس، وبيقولوا انه الراجل بيبقى مستعد انه يدي مشاعر في مقابل الجنس، بينما الست بتبقى مستعده تدي جنس في مقابل المشاعر وتداعيات ده. لما كنت بسمع الكلام ده كنت بحس انه الراجل لبسه، يعني الراجل راح واخد الكلام ده وقال بقى انا اللي ايه عاوز جنس وفي مقابل كده بدي المشاعر. حسيت ان الاتنين عايزين الاتنين، يعني الست عايزة جنس ومشاعر والراجل عايز جنس ومشاعر، وان حصرها قوي في حتة ان الراجل ده مقابل ده او ده هو مقابل بتاع الجنس اللي بيدي المشاعر في مقابله، وان الست قال هي بتاعت كتلة المشاعر المتحركة اللي هي بتدي مشاعر او عايزة مشاعر، فبتاخد مشاعر في مقابل انها يا عيني تتنازل وتيجي على نفسها وتدي جنس. لقيت ان دي حاجة سخيفة بالرغم انها مقولة شائعة قوي ومش بتاعتنا كمان، دي مقولة خارجية. هي مقولة خارجية. انا حسيت ان الانسان رجلا كان او امرأة بيبقى عاوز جنس ومشاعر، والاثنين متداخلين مش مفصولين، وانه ربما التجليات بتاع ده ممكن تفرق من شخص لشخص رجلا كان او امرأة، فيبان شوية انه رومانسي او بالظبط كده حسي او رومانسي، وان ده ممكن يبقى يعني ديول، يعني ممكن يبقى متبادل بين الاثنين. ممكن الست في وقت من الاوقات في عمر معين او حتى في وقت من الشهر او في وقت من عمرها تبقى كده اكتر من كده، الراجل ممكن يبقى كده اكتر من كده برضو في سن معين او في ظروف معينة، وان المسألة مش مسألة ست وراجل، يعني طول الوقت في جنس وفي عواطف، والمسألة راحة جاية، والمسألة في علاقة بين الاثنين. بس انت لو انت بتقولي لي انه اول حاجة الراجل عايزها او بيفكر فيها ممكن بتبقى هي الجنس في العلاقة، كان قصدك ايه؟ هقول لك، هو اول حاجة ما قلت لك في مشاكل بين الرجالة والستات او الستات عندهم مشاكل. المشكلة الاساسية هو ان الرجل والمرأة كل منهم يبص للاخر ويصدر احكام. فبتلاقينا بنعمل ايه؟ بقيس الراجل. هو بيصدر احكام ولا بيبقى داخل اصلا باحكام؟ في بقى في ده وفي ده، بس تمام. انا اقصد اقول ايه، يعني مثلا سي اننا اتفقنا، لو اتفقنا او راجل بيتكلم معانا بيقول لك انا بالنسبه لي مهم جدا العلاقه الحميمه، ده من اهم الحاجات اللي انا عايزها في العلاقه، ما انا مش متجوز عشان ادور على حاجه زي كده بره. ماشي. الست هنا بتعمل ايه؟ بتقيس ده على اهميه العلاقه الحميمه بالنسبه لها، وتبتدي تحكم بقى ده راجل مش عارف ايه ولا ده ايه ولا ده ايه. وهو نفس الحكايه لما هي تقول انا مش عايزه ده قوي، او انا ما يفرقش معايا ده قوي، او ده يفرق معايا مرتبه تانية لكن يفرق معايا في الاول انه يكلمني او يطبطب عليا او ما اعرفش ايه، تلاقيه هو راح هو كمان حاطط ايه؟ اصدار الحكم بتاعه، يبقى هي مش عارف ايه وهي ايه وهي ايه. فتعالوا نتخلى الاول عن اصدار الاحكام ونمشي كده بالراحه ونشوف. ربنا سبحانه وتعالى كان قادر انه يخلق الدنيا كلها ستات او الدنيا كلها رجاله، لكن ربنا خلق جزئين يتكاملوا اسمهم رجل وامرأة، وعشان يتكاملوا لازم يكونوا مختلفين، ما ينفعش يبقوا زي بعض، وإلا كان خلقهم هم زي بعض وخلاص، هو احنا وجع علينا ليه؟ فجنرالي الدنيا متقسمة رجالة وستات، ماشي، لكن هما الاثنين كائن، لما بنحطهم ككائن ونشيل الاختلافات نروح نصدر الاحكام. فقيسوا عليا وقولوا هو ماله ما بيعملش كده ليه، وما بيفكرش كده ليه، وما بيحسش كده ليه، وما بيتكلمش كده ليه، يبقى وحش.
او المشكله فيه، او يبقى مش حاسس بيا، او يبقى كل الرجاله وحشين، او يبقى كل الستات مش عارف ايه. ابتدي اعمل ايه generalizations او معرفش اسمها ايه بقى، تعميم وحاجات زي كده، واطلع بحاجات زي كده. لكن الاول في اختلاف، وده علميا اختلاف بيس على ان ربنا خلق كائنين يتشابهوا. زي ما اجي اقول ايه، دي عائله الحيوانات ودي عائله النباتات، ما في منهم مليون حاجه جوه، خلاص. فهم يتشابهوا، دي عائله البشر. هم بيتشابهوا في بعض الصفات ويختلفوا في كثير من الصفات. فيبقى الرجل والمراه هم كائنين قريبين من بعض في حاجات، لكن جنرالي مختلفين بقى تشريحيا. مخهم مختلف وطريقه تفكيرهم مختلفه والهرمونات بتاعتهم نسبتها مختلفه وكل حاجه من الحاجات. الاختلاف ده بيسمع في مساحه الجنس ازاي في رايك؟ ربنا سبحانه وتعالى خلق الراجل عنده الرغبه، او هو المفروض البيلت ان سيستم بتاعه او النظام بتاعه انه يسعى لعمل الاسره. خلاص. فخلق عنده غريزه قويه جدا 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 اللي هي غريزه الجنس. فهو هنا ودي غريزه من غيرها والله ما كان عمل اسره. ما هي بالظبط لازم تكون جامده قوي كده عشان يروح يا عيني يدفع شبكه ويدفع مهر ويجيب شقه ويعمل ويشيل مسؤوليات. ليه انا اعمل ده ليه؟ تمام. لازم تكون حاجه بالنسبه لي جامده قوي وقويه قوي ومهمه قوي. مش مهمه عشان انا راجل تنك ولا انا حسي ولا انا مش عارف ايه. هو ربنا خلق كده، خلق ان حاجه دي ده اسمه الرباط المقدس. ميثاق غليظ. يعني ايه؟ يعني علاقه قريبه جدا جدا جدا. اذا تمت بنجاح زي ما ربنا بيريد، زي ما ربنا طالبها، ان الاثنين يبقوا سعداء فيها، الراجل هيبقى هادي وموده حلو واعصابه كويسه، هيبقى كرييتيف يعني مبدع ويعمل شغله كويس ويفكر في افكار جديده، يبقى فريش. ونفس الحكايه الست هتحس ان هي اتحبت، وهتحس ان حد خد باله منها، وهتحس ان هي كمان كرييتيف وقادره تدي وقادره على العطاء. اوكي. فده اللي ربنا خلقه. لو ربنا خلق الست بنفس القوه دي هتبقى البلد فيها مصايب سودة. ليه؟ لان لما هيكون قوه جامده قوي كده هتضطر تسعى، ولما هي تضطر تسعى يبقى ممكن تشيل حاجات كتيره جدا جدا. لان دي لما بتبقى جامده قوي في الست ممكن تقدم تنازلات كتيره ممكن تكون غير اخلاقيه. ونفس الحكايه الراجل برضو لو ده مش متوازن مع الدين بالنسبه له او مع الاخلاقيات او هيضطر يعمل حاجات كتيره ما هياش تكون اخلاقيه. فلازم الست تبقى فاهمه ربنا خلق الست بقى لدور اخر، ماشي، السكن والموده والرحمه. ما بقولش الراجل ما عندوش ما يديش، ست بيديها، وما بيديهاش بس عن طريق الحلاقه الحميمه، لا، عن طريق ما قبله وما بعده، عن طريق حاجات كثيره جدا جدا جدا. لكن في الست في تكوينها الاساسي الحب، الراحه. وبرده بنرجع نقول الراجل والست. واحد باعت لي وقلت على الرساله بتاعته دي وما وضحتش فيها قوي. قال ان انا كاتب على الفيسبوك بقول الرجاله عاوزه ايه، يلا يا رجاله ردوا عليا. فاحد الاصدقاء قال الرجاله عايزين ايه يا دكتور؟ عايزين الاحتواء والاخلاص. فانتي قصدك في السكن دي داخل فيها فكره الاحتواء؟ هو اكيد، بس هو كل كلمه يعني انا عايزه كل واحد يشوف الكلمه اللي بتتقال طيب. ويشوف بالنسبه له ايه. مش مهم بالنسبه لي انا ايه. تمام. المهم هو ايه. عشان الناس تفضي لبعضها في هذه العلاقه اللي ربنا عملها لازم في درجه من الثقه ودرجه من الاطمئنان ودرجه من الرعايه ودرجه من الحب. ولو بقول حضرتك زي لو اتعملت بما يرضي الله بيفرز طبيعي 2 types of hormones. بيفرز هرمون اسمه ايه، اوكسيتوسين، وده اسمه الكادل هرمون. ده بيعمل سعادة وبيعمل نشوة وبيعمل راحة وبيعمل حاجات كثيرة جدا جدا. وده هم مش عارفين يعملوه بقى، يعني الناس تاخدوا حقن ولا ده ما بيشتغلش غير في المخ. اوكي. بيعمل انقباض، بيعمل انقباضات الاورجازم. الاوكسيتوسين هو بيعمل الانقباضات. هم كانوا فاكرين ان هو بيطلع بس في السيدات، لكن ليتلي اكتشفوا ان هو كمان في الرجال. تمام. بيطلع في السيدات في مرتين، في اثناء في الولاده وفي الارضاع. وده علشان هو على قد ما بيعمل سعاده على قد ما بيعمل بوندنج، الترابط، الرابطه الطويله الامد. وكل ما يحصل علاقه حميمه وتحصل بما يرضي الله والناس تبقى سعيده هما الاثنين فيها، يفرز هذا الهرمون ويظل الترابط اقوى. ليه؟ عشان ربنا عايز اسر وعايز اولاد. عندك 9 شهور حمل وعايز الاثنين دول يفضلوا مع بعض. في كمان هرمون تاني اسمه الفاسوبريسين، وبرضه بيفرز بعد العلاقه الحميمه في حاله ان حصل برضه سعاده ونشوه بين الاثنين. ده بيعمل ايه؟ الرغبه في الحمايه، حمايه الطرف الاخر. اوكي. فاي حد بيعمل الكلام ده على اساس انه تاديه واجب ومهمه ويلا والسلام وبلا قرف والكلام اللي بيحصل ده كله، الناس دي بتبوظ
الحاجة اللي هي very special او خاصة جدا بين الزوجين، وتقيم الاود وبتريح الاتنين، وتقدر تخلي كل واحد يقوم يشوف حاله ويشوف طريقه اللي هو بره القصات. ده عامل زي الاكل والشرب، لو انا جعانه طول الوقت مش هقدر انتج، هبقى ضعيفة وهبقى تعبان، لكن لو اكلت واتخمت برضه هبقى ضعيفة وحالتي كرب. فهي الفكرة اكل ايه وبعمله ازاي، الجودة وليس الكم.